La régulation de la TVA. شنو نقصدو بهادشي هذا؟ عندنا لونتربريز من جهه وعندنا ليطا من جهه. فلونتربريز كيما شفنا كتحسب تيفيا فاكتوري كتنقص منها تيفيا ريكوبيرابل وكتعطيها تيفيا دي، و تيفيا دي هي اللي كتفيرسي ليطا. الا خدينا ليكزامبل عندنا 10000 تيفيا فاكتوري وعندنا 2000 في تيفيا ريكوبيرابل، دونك في تيفيا دي عندنا 8000 درهم خاصها تفيرسيها لونتربريز ليطا. مي بارفوا في نفس الشهر اولا في الشهر اللي جاي اولا في الاعوام اللي جايين كيقعوا شي حوايج اللي كيأثروا على تيفيا فاكتوري ولا تيفيا ريكوبيرابل، سواء تيفيا فاكتوري كتطلع ولا كتهبط ولا تيفيا ريكوبيرابل كتطلع ولا كتهبط، دونك غيتأثر على تيفيا دي حتى هي سواء طلع سواء تهبط. الا خدينا اكزامبل الاول عندنا تيفيا فاكتوري ديما هي 10000 و تيفيا ريكوبيرابل هي 4000 في هاد الحالة عوض 2000، دونك لا سوسيتي غتفيرسي 6000 درهم فقط. إلا خدينا ليكزومبل آخر عندنا تيفيا فاكتوري هي 12000 و تيفيا ريكوبيرابل بقا هي 2000، دونك تيفيا دي هي 10000 درهم. إلا جينا نشوفو هادي هي لا سيتياسيون إنيسيال فيها 8000 درهم، مي في لو بروميير اكزومبل لقينا بلي لا سوسيتي غتفيرسي فقط 6000، في الدوزيام اكزومبل لقينا بلي لا سوسيتي غتفيرسي فقط 10000. دونك شنو هما هاد الحوايج اللي كيأثروا على تيفيا فاكتوري ولا تيفيا ريكوبيرابل واللي كيأثروا في الاخير على تيفيا دي؟ نشوفوهم. اول حاجه نشوفوها هي لا ريسيبسيون دون فاكتور دافوار. الا خدينا هادي هي هذا هو الطابلو تاع لا سيتياسيون انيسيال باش حسبنا تيفيا دي. عندنا لو فورنيسور اللي كندرسو حنا هو هاد لا سوسيتي، وعندنا لو كونسوماتور ولا لو كليون. ف حنا بعنا واحد لا مارشانديز لهاد السيد لهاد الكليون، دونك اون فوا كنبيع ليه كندوز تيفيا فاكتوري كناخد المونطون فوا لوطون. بالنسبه لهاد لا سوسيتي لا مازال غتبيع هاد المارشانديز مثلا ولا هاد الماتيير بروميير، فحتى هي غدوز تيفيا ريكوبيرابل مونطون فوا لوطون. ديما تيفيا كيخلصها الكونسوماتور فينال. مي من بعد هاد لا سوسيتي ما عجبتهاش واحد لابارتي من السلعه ولا ما عجبتهاش السلعه كامله، رجعت لينا السلعه حنا. فهاد لوكا خاصنا ندوزو تيفيا ا ديدوير، يعني خاصنا نقصو واحد المونطون من تيفيا دي. بالنسبه لا سوسيتي هادي خاصها تحسب تيفيا ا غوفيرسي، يعني هاد المونطون تاع تيفيا ا غوفيرسي غادي يكون في تيفيا فاكتوري هنا، وهذا المونطون تاع تيفيا ا ديدوير غادي يكون هنا في تيفيا ريكوبيرابل. يعني بحال قلنا غادي نسترجعوا هاد التيفيا هادي، مي هاد السوسيتي خاصها تخلص ديك التيفيا اللي دارت ليها لا ريكوبيراسيون نهار الاول. دونك في هاد لوكا الا جينا نشوفوا تريتمون كيفاش غادي يكون، نكتبوا روتور دو مارشانديز وناخذوا المونطون فوا 20%. المونطون اللي رجع لينا الا رجع المونطون توتال كتاخذ المونطون توتال، رجع واحد لابارتي كتاخذ ديك لابارتي. دونك حنا في لا سيتياسيون ديال هاد لا سوسيتي الا مثلا في التمرين كنا حنا بلاصه هاد لا سوسيتي غادي نجيو للفوق غادي نكتبوا تيفيا ا غوفيرسي ونكتبوا المونطون فوا لوطون. دونك هادشي اللي كيسمى لا ريسيبسيون دون فاكتور دافوار.
نشوفوا دوزيام كا اللي هو لا ديسباراسيون نون جيستيفيي دان بيان. دونك الا افترضنا حنا عاوتاني هما هاد لا سوسيتي مي في هاد لوكا حنا لو كونسوماتور، ف هاد لا سوسيتي هي لو فورنيسور باينه واحد البيان، مي من بعد سواء داك البيان تجلى ولا تحرق ولا تسرق، مي ما عندناش شي جوستيفيكاسيون، ما عندناش شي محضر مكتوب على هاد لا ديسباراسيون. النهار الاول لا سوسيتي هاد لا سوسيتي دوزات تيفيا ريكوبيرابل على هاد البيان، يعني خدات المونطون فوا لوطو وكانت هنا في تيفيا ريكوبيرابل، مي من بعد خاصها تغوفيرسي هاد المونطون اللي دات ليه لا ريكوبيراسيون. علاش؟ حيت ما عندهاش شي جوستيفيكاسيون. دونك نكتبو ديسباراسيون نون جوستيفيي وغادي نكتبو المونطون فوا لوطو. مي الا كانت لا جوستيفيكاسيون ديك الساعه ماعرفش ندير والو، حيت ديجا درنا لا ريكوبيراسيون لداك المونطون وهو دايز فيسكالمون. هادشي اللي كاين بالنسبه للدوزيام كا. ندوزو تخوازيام كا. La cession d'une immobilisation. إلا جينا نشوفو هاد لا سوسيتي مثلا كانت شرات واحد الماتيير دو ترونسبور ودات لي لا ريكوبيراسيون لتيفيا المونطون فوا 20%، مي من بعد دارت لا سيسيون لهاد الماتيير دو ترونسبور مثلا. مي حنا غادي نشوفو إلا دارت لا سيسيون لجوج تاع الاشكال ديال لي زيموبيليزاسيون. واحد البيان موبل يعني قادر يتحرك بحال ماتيريال ترونسبور بحال لا ماشين وبزاف د الحوايج، و بيان ايموبل بحال الكونستركسيون. نبداو ببيان موبل. كيفاش كنحسبو وكيفاش كنديرو لهاد لا ريغولاسيون في هاد لوكا هذا ديال لا سيسيون؟ الا افترضنا بلي لا سوسيتي باعت هاد الكاميونيت، دونك سولون لا لوا دو فينانس 2013 فقط كناخدو prix de cession hors taxe fois 20%. هادي هي TVA à reverser. نجيو هنا نكتبو TVA à reverser ونكتبو prix de cession fois 20% فقط، ما كاينش شي حاجه اخرى كدار. مي غادي نرجعو مازال وغادي نشوفو كيفاش كان هاد لا ريغولاسيون كتتم قبل من 2013، حيت من بعد 2013 هادشي اللي ولا كيدار. مي قبل 2013 كان كيدار واحد التريتمون اخر. إلا شفنا بيان ايموبل عندنا واحد لا كونستركسيون مثلا بعناها، selon la loi de finances 2017 le délai de conservation passait de 5 à 10 ans 5 ans à 10 ans. فهاد لوكا فاش كنبيعو هاد البيان مثلا خاصنا الى هاد البيان شريناه وما دوزش 10 سنين في لا سوسيتي، يعني بناه قبل ما يدوز 10 سنين، كان خاصنا نغوفيرسيو واحد لا سوم ليطا ديال تيفيا. كيفاش كنحسبوها؟ كناخدو ان اللي هو لو نومبر داني ريستون ا كوفرير فوا ديدكسيون انيسيال. ديدكسيون انيسيال هي لا فالور دوريجين فوا لو طو اللي هو 20%. ان مثلا هاد لا سوسيتي شرات هاد الكونستركسيون في 2017 وباعتو في 2020، دونك 2017 العام الاول، 18 العام الثاني، 19 العام الثالث، و20 العام الرابع. باقي لها 6 سنين باش تكمل 10 سنين، دونك غناخدو هنا 6 سور 10. هاد القضيه دي كانت كدار حتى على لي بيان موبل، كناخدو نفس القضيه، مي هنا عوض سور 10 كنكتبو سور 5. هنا راه غلط، هنا خاصنا نكتبو سور 5. دونك كنشوفو واش دوز عندنا 5 سنين ولا. مثلا واحد الماتيريال شريناه في 2012 وبعناه في 2014، كنشوفو شحال دوز عندنا وشحال باقي ليه باش يكمل 5 سنين، هي اللي كنحطو في هنا. هاد التريتمون كاين دي بروف اللي مازال كيديروه، مي الناس اللي خدام، الناس اللي عندهم اكزامان ناسيونال، التريتمون هذا مبقاش كنخدمو بهذا. مثلا الناس تاع التكوين عندهم اكزامان فان فورماسيون، يعني عندهم ناسيونال ولا صحاب بي تي اس، خاصهم يخدموا بهاد لا فورمول هادي. دونك هاد القضيه كانت كتم افون لو 1 جونفي 2013، يعني بالنسبه لدوك لي ماتيريال تشراو قبل
1 جونفي 2013 مثلا شرا في 2011 2012 2010 ومن بعد بعناه. وهاد القضيه كدار بالنسبه لي ماتيريال اللي تشراو من بعد 2013. مثلا انا شريت واحد الماتيريال في 2014 ولا 2015 ولا 2013 نيت ولا 2017 وبعته من بعد. كتبقوا هاد لا فورمولا هادي. مي اون جينيرال حاليا هاد لوكا هو اللي كتستعمل. كناخذوا البري دو سيسيون فوا 20%. دونك كنجيو كنكتبوا هنا TVA reversé montant fois auto ولا كنكتبوا لا سيسيون montant fois l'auto. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا سيسيون دين immobilisation. Dernier cas, le changement du prorata dans l'auto. Cette régularisation concerne exclusivement les biens immobilisés pour lesquels la TVA a été récupérée en appliquant le prorata de déduction. نوضحو كتر هادشي. عندنا لا سوسيتي شرات واحد لي بيسي بورطابل ولا شرات واحد الكاميون. لا سوسيتي كدوز تيفي ريكوبيرابل على هاد لي زيموبيلياسيون مونطون فوا 20%. مي الا لا سوسيتي عندها دو تيب تاع لي برودوي، مثلا عندها واحد البرودوي اكزونيراسيون دغوا ديدكسيون، عندها واحد البرودوي اسوجيتي، فهاد لوكا كيما شفنا في البروراتا ما غاديش تريكوبيري تيفيا توتال على لي بيسي بورطابل ولا على اي بيان ايموبيليزي، مي كتريكوبيري فقط واحد لا بارتي. سيرتو الا كان هاد البيان كيتستعمل في لي دو برودوي اسوجيتي، يعني البرودوي كنبيعوه في تي تي سي وكنريكوبيريو تيفي على لي شارج اللي خسرنا، وهاد البرودوي اكزونيراسيون دوا اديكسيون كنبيعوه بلوغ تاكس وما كيكونش عندنا الحق نريكوبيريو تيفيا على لي شارج اللي خسرنا باش نقادو داك البرودوي. فاش تيكونوا هاد لي دو ديك الساعه كتدخل البروراتا. هادشي شفناه مزيان وبالزيكزامبل في الفيديو تاع البروراتا. اللي مازال عنده مشكل في هادشي يرجع الفيديو واقيلا الثالث او الثاني في تيفيا فيه هادشي كامل. دونك لا سوسيتي هذا هو المونطون تاع تيفيا اللي غادير ليه لا ريكوبيراسيون، تاخذ المونطون فوا 20%. هادشي نورمالمون يعني خدينا المونطون فوا 20%. مي بما ان لا سوسيتي كتقادو على البرودوي اكزونيراسيون دغوا، فهاد لا فورمولا التغيير غادي تزيدو واحد بينا. دونك مونطون فوا 20% فوا بي، يعني بحال اللي قلنا واحد لابارتي من تيفيا ضاعت. دونك تيفي ريكوبيرابل مونطون اور تاكس فوا 20% فوا بي عطانا هاد المقدار ديال تيفيا ريكوبيرابل. مي كما شفنا كاينه واحد لابارتي اللي ما استفداتش منها لا سوسيتي، هذه هي تيفيا نو ريكوبيرابل. فلا سوسيتي فطيلات 5 كل مره غادي تشوف واش عندها الحق مازال استرجاع هاد التيفيا هادي، ماشي تيفيا كامله مي غير واحد لابارتي في تيفيا. غادي نشوفوا هاد القضيه هادي في هاد ليكزامبل. هاد القضيه كتتم في 5 يعني في 5 مورا لاكيزيسيون كنشوفوا واش مازال غادي نفيرسيو لليطا واحد لابارتي من تيفيا اولا عندنا حنا الحق نسترجعوا واحد لابارتي من هاد التيفيا هادي. دونك هاد التيفيا ضاعت فيها لا سوسيتي ممكن تضيف اكثر وممكن تضيف قل. نشوفوا هادشي. انا كنهضروا على لا ريغولاسيون دو لا تيفيا، سواء انا كنتسليطها ولا هي كتسليها. دونك لو ريفيرسمون يعني انا خاصني نفيرسي ليطا امتى؟ فاش كتكون البروراتا انيسيال ناقص البروراتا الجديده. الريزولطا عطانا واحد لوطو فايت 5 بوين. مثلا عندنا 90% ناقص 80%،
تعطينا 10%. دونك مازال خاصني نفرسي ليطا واحد لا بارتي. وعندنا ديديكسيون العكس تاع الاولى، كناخذ البروطا انيسيال توجور ناقص البروطا جديده الا عطاتنا موان، عطاتنا واحد العدد قل من 5 بوان. في هذه الحاله حنا كنتسالو ليطا، مي في البروميير كا خاصها تعطينا مثلا زائد 6 زائد 7 زائد 7 زائد 8 زائد 9 حتى الفوق، وهنا خاصها تعطينا ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8 ناقص 9. هنا كنهضروا على لا ريغولارياسيون سوا غوفيرسمون سوا ديديكسيون. مي فاش كتكون مثلا 1 2 3 4 5 ما كنديرو والو. فاش كيكون هنا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ما كنديرو والو. غادي نزيدو نوضحو اكثر هادشي في ليكزومبل اللي جاي من بعد. دونك كيفاش كنفيرسيو او كيفاش كنحسبوا داك المونطون، كناخذوا الفالور دوريجين فوا 20% فوا البروطا انيسيال ناقص بروطا جديده نوفيل سور 5. الى فرضنا بلي هاد البيسي بورطابل تشرا في 2014 و لا سوسيتي في 2014 خدات فالور دوريجين فوا لوطو اللي هو 20% فوا 90%، يعني دات واحد ريكوبيراسيون فقط ل 90% من المونطون تاع هاد البيسي بورطابل. مي من بعد عطاونا دوطخ انفورماسيون ديال لي زاني سويفون 2015 بروميير اني، دوزيام اني 2016 2017 troisième année 2018 quatrième année و 2019 cinquième année. كل عام فيه بروراتا بواحد الشكل ديفيرون. دونك 2016 15 91 16 80 17 96%، 2018 94 2019 82. هنا نشوفوا في كل عام واش غادي نفيرسيو ليطا ولا هي اللي خاصها، او حنا اللي مازال خاصنا نقصوا واحد لابارتي من تيفيا ولا ما كنديروا والو. دونك الا خدينا البروميير اكزامبل ديما كنحتفظوا ب 90% هي لا باز، يعني كناخذوا 90% ناقص 91 تعطينا ناقص 1. هنا با دو ريغولاريزاسيون. ليكزامبل 2 غناخذوا 90% توجور ناقص 80% تعطينا زائد 10. هادشي كيعني باللي خاصني مازال نفيرسي واحد لابارتي ليطا. هاد لابارتي غادي نحطها في تيفيا فاكتوري غوفيرسمون، يعني انا في 2014 استرجعت 90%، مي نورمالمون خاصني نسترجع فقط 80%، يعني بحال كليت ليطا في واحد 10%. في هاد الحاله كنفيرسي ليطا هاد لابارتي هادي. 2017 90 ناقص 93 عطينا ناقص 6. دونك هنا كاينه واحد ديديكسيون، يعني انا اللي خاصني نستافد. دونك نحطها في تيفيا ريكوبيرابل، ناخذ في او فوا 20% فوا 90 ناقص 96 سور 5 ونحطها في تيفيا ريكوبيرابل ونحطها بالبلوس. ماشي عطانا مونطون نيجاتيف نحطوه نيجاتيف، نو نحطوه بالبلوس. 2018 نفس القضيه، نشوفوا عندنا ناقص 4 با دو ريغولاريزاسيون حيت ما فتناش 5 ما فتناش ناقص 5. 2019 نفس الشكل 90% ناقص 80% تعطينا زائد 8. دونك هنا كاين واحد الغوفيرسمون خاصني نفيرسي ليطا واحد لابارتي مازال. دونك نحطوها في تيفيا فاكتوري. دونك كيفاش كتعطى التمرين؟ مثلا حنا خدامين في ليكزيرسيس تاع 2020 وعطاك واحد الماتيريال، عطاك انفورماسيون على واحد الماتيريال شرا في 2019 وعطاك البروراتا ديالو. انت كتشوف في 2020 شحال عندك في البروراتا وكتقارنها مع داك البروراتا تاع داك الماتيريال في 2019 ناقص 2020 عطاتك بلس 5 غتحطها في تيفيا فاكتوري، عطاتك موان 5 يعني عطاتك موان 6 موان 7 موان 8 تحطها في تيفيا ريكوبيرابل. وهادشي نشوفوه في لي زيكزيرسيس. هادشي راه ساهل ما فيه شي حاجه صعيبه. ناخذوا ليكزامبل باش نوضحوا هادشي اكثر. عندنا واحد لا سوسيتي في 2018 شرات واحد الماتيريال ب 260 الف درهم. البروراتا اللي تبقات في 2018 هي 75%. ديما البروراتا كنحسبوها بلي دوني بريسيدون.
من بعد عطاونا هاد لي طو 2019 2020 2021 2022 23 24 عطاونا البروطا في كل عام. الا جينا نشوفو مختلفين. و travail à faire هو régulariser la TVA relative au changement du prorata. ممكن تعطيك اكزرسيس على ليكزام هكا وانت خاصك دير هاد لا ريغولاسيون. اول حاجه كنحسبوها هي TVA ريكوبيرابل مع الاول في 2018 غناخدو 260000 فوا 20% فوا 75%، عطاتنا هاد المونطون. دونك من بعد كنطراسيو الطابلو هادشي ما فيه شي حاجه صعيبه. عندنا لي زاني بروراتا فارياسيون دو بروراتا غوفيرسمون ولا ديدكسيون. عندنا اول عام نبداو به 2019 20 21 22 23 و 24. ها لي بروراتا ديال الاعوام كاملين استفناهم على حساب لي زاني ونبداو التريتمون دابا. دونك اول حاجه نديروها نبداو ب 2019. دونك ديما غناخدو بروراتا الانيسيال اللي هي 75% ونقص منها 64%، عطاتنا 11%. هادشي كيعني بلي خاصني مازال نفيرسي ليطا 11% ديال تيفيا. فهاد الحاله غتكون في غوفيرسومون غناخدو 260000 فوا 20% فوا نحطو القوس فوا 75% ناقص 64% ولا فوا 11% ديريكت، حيت حسبنا ديجا هاد لا فارياسيون هادي عطاتينا هاد المونطون اللي خاصني نفيرسي ليطا. 2020 نفس القضيه 75% ناقص 82. ديما كنحتفظوا ببروطا الاولى، يعني البروطا اللي طبقنا على داك الماتيريال اللي شريناه في 2018 عطاتينا ناقص 7. هنا كنتسليطا دونك كتكون في الديدكسيون في او فوا لوطو فوا 7% سور 5 عطاتينا هاد المونطون هذا. 2021 الا جينا نشوفو هنا عندنا بلس 3 دونك هنا ما غاش تكون شي ريغولاسيون، يعني ليطا كتسلي مازال 3% مي ما غاش نرد لها والو حيت ما فتش 5 بوين. Cette variation ne dépasse pas le seuil, donc pas de régularisation. 2022 عطاتينا ناقص 9%، دونك هنا غادي يكون ديدكسيون نحسبوها بنفس الطريقه تعطينا هذا المونطون هذا. 2023 عطاتينا هنا 75% ناقص 80% ماشي 72، عطاتينا ناقص 5 دونك ناقص 5 نفس القضيه اللي كتبنا هنا. cette variation ne dépasse pas le seuil donc pas de régulation. هنا راه 80 ماشي 72 عطاتينا ناقص 5. العام 2024 اصلا حنا راه فتنا 5 ans donc on n'a pas de régulation car le délai de 5 ans étant dépassé. donc عندنا 2019 العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس هنا غير بياج، دونك انا ماش نديرو شي ريغولاسيون حيت فتنا 5 ans. دونك 2018 شرينا فيه الماتيريال، من بعد 2018 كنحسبو 5 سنين، يعني 2019 هو العام الاول و 2023 هو العام الخامس. وهذا الشيء اللي كاين في لو شونجمون دو بروراتا. كاين اكزرسيس الا شفتو في البي دي اف اللي اللين تاعو كاين تحت الفيديو. اكزرسيس 10 في تيفيا تلقاو فيه هاد القضيه تاع شونجمون دو بروراتا. دونك هذا هو اخر كان في لا ريغولاسيون لو شونجمون دو بروراتا. هكا نكونو سالينا هاد لا بارتي هادي. اخر بارتي في الكور هي لا نوسيون دو لا تيفيا نو ابار، مي ما غاديش نزيد نطول في الفيديو. غادي نخلي لكم اللين ديال هاد الفيديو تاع تيفيا نو ابارون حيت ديجا درت فيديو على هاد لا نوسيون في لا فورماسيون ديال الفيسكاليتي 2019. غتلقاو اللين تحت ديسكريبسيون اللي باغي يزيد يتعمق او يقرا شويه على تيفيا نو ابارون. هاد لا نوسيون ما كتقراش بزاف نورمالمون، مي اللي باغي يشوف شنو كنقصدو بها غادي يلقى اللين في الديسكريبسيون. نشوفوا واحد الريزومي على الكور كامل ديال تيفيا. اول حاجه شفنا هو لو ميكانيزم دو لا تيفيا. شفنا بلي تيفيا هي ان بون انديريكت، لو كليون كيخلص لونتربريز كتفيرسي ليطا، لو كليون كيخلص لونتربريز كتخلص ليطا، ديما هكا. دونك هي ان بون انديريكت
لا سوسيتي واخا كتفيرسي ليطا مي هي راه ماشي هي اللي خلصت التي في هادي، هي غير كونيكتور ولا انترميديير اونتر لو غودوفابل اي لو تريزور بوبليك. دونك هاد البرانسيب كيتسمى برانسيب دو نوتراليتي دو لا تي في، يعني لونتربريز هي غير انترميديير، لو كونسوماتور فينال هو اللي كيخلص الضريبه. من بعد شفنا لاسيت دامبو و لي طون 20 14 17. قلنا كتكون عندنا فاكتور خاصنا ضروري نحسبو لاسيت اللي هو لو بري دو فونت اور تاكس ولا لو بري داشا اور تاكس. من بعد كنابليكيو عليه لو طون باش يعطينا تي في، سواء تي في ريكوبيرابل ولا تي في فاكتوري. كذلك شفنا بالنسبه للتي في فاكتوري كنشوفو واش عندنا ريجيم دي بي ولا ريجيم اونكيسمون. من بعد شفنا لا ريغل دو بروراتا امتى كتابليكا. قلنا الى لا سوسيتي عندها مجموعه من لي برودوي، مثلا برودوي تاكسابل، برودوي اكزونيراسيون droit à déduction, برودوي اكزونير افيك droit à déduction و برودوي اور شون دابليكاسيون. كتبقى البروراتا على لي شارج ولا على لي بيان ايموبيليزي اللي كيشتركوا في هاد لي برودوي هادو. مثلا واحد لا ماشين كنقادو بها برودوي تاكسابل و برودوي اكزونيري و برودوي داخل في هاد الكاتيجوري ديال اكزونيراسيون droit à déduction. ديك لا ماشين كنابليكو على البروراتا. وشفنا اخر حاجه هي لا ريغولاريزاسيون، شفنا فيها 4 كا. عندنا لا سيسيون ديال لي بيان ديال لي زيمولاسيون، عندنا الفاكتور افوار، وعندنا ديسباراسيون نون جوستيفيي، وعندنا لو شونجمون دو بروراتا دون لو طون. دونك في هاد الحاله اي تمرين يقدر يتعطى لك ممكن تجاوب عليه حيت عندك لا باز، مي غادي نزيدو اكثر نوضحو هادشي في لي زابليكاسيون اللي جايين. يعني اون فوا تشوف ابليكاسيون ولا جوج ولا ثلاثه لي زابليكاسيون هادي ملوح، من بعد اي اكزرسيس كما تعطاك تقدر تجاوب عليه في لا تي في.